السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر الإعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس المستوى الخامس ابتدائي نيفو سي ام 2 من كتاب كوكليكو. إذا هذا الدرس غادي يكون غنشوفوا كومون دوني ان كونساي. إذا كيفاش ممكن نعطيو واحد النصيحة. إذا هذا الدرس هذا ديال سيكسبريمي على لوغال. إذا الدرس هو دوني ان كونساي. إذا كيفاش ممكن نعطيو واحد النصيحة. إذا كيفاش تشوفوا في لاكتيفيتي نيميرو 1 قالك اوبسيرف لا سيتوياسيون ايماجين لو ديالوج. إذا كيفاش تشوفوا في هاد لا سيتوياسيون عندنا دو غارسون كي سو باتر لي تيضاربوا بعضياتهم. جا واحد فرقهم غادي يعطيهم دي كونساي. إذا في هاد لا سيتوياسيون شنو ممكن نقولوا؟ بأن عندنا تما في داك لا سيتوياسيون عندنا دو غارسون كي سو باتر اي ان ادولت فيان دو دوني دي كونساي. وجا واحد فرقهم وبدا تيعطيهم النصائح. شنو ممكن يقول لهم؟ يقول لهم arrêtez, ne faites pas ça. Ou là, il faut arrêter, il ne faut pas se battre. Ou là, vous ne devez pas se battre. هادو quelques exemples اللي ممكن نعطيوهم ممكن نقولوهم. ولا داك لادولت ممكن يقولهم في هاد لا سيتوياسيون هادي اللي عندنا كيما تنشوفوا فيها دو غارسون ولا دو زونفون كي سو باتر. اذا كل واحد غادي يحاول ايماجين ولا يحاول يشوف هاد لا سيتوياسيون ويحاول يعطي quelques exemples. تحاولوا تعاونوا بجوغوتيان كيما قالك بور دوني ان كونساي جو بو utiliser ما نستعمل لامبيراتيف كيما درت لكم انا. حاولت نستعمل تما لامبيراتيف وحاولت نستعمل il faut بلس ان فيرب وكذلك حاولت نستعمل لو فيرب كذلك devoir. اذا قالك ممكن نستعملوا لامبيراتيف بحال arrête ne fais pas ça ولا لو كونديسيونيل tu devrais ولا vous pourriez. ولا ممكن نستعملوا il faut بحال il faut il ne faut pas il faut arrêter il ne faut pas se battre. ممكن نستعملوا tu dois ولا vous devez tu dois tu ne dois pas vous devez vous ne devez pas tu ne dois pas te battre. اذا هادو quelques exemples ولا اللي ممكن تعاونوا بهم باش ديروا هاد لا سيتوياسيون هادي. اذا ندوزو نشوفوا دوزيام اكتيفيتي. قالك formuler ces conseils à l'impératif. عندنا vous ne devez pas gaspiller l'eau du robinet, tu dois être prudente dans la rue et il faut que tu respectes le règlement de l'école. إذا في هاد l'activité 2 ممكن نديرو ne gaspille pas l'eau du robinet, sois prudente dans la rue, respecte le règlement de l'école. هادو quelques exemples اللي ممكن ديروهم نتوما. إذا ممكن كذلك بالنسبة داك ne gaspille pas ولا ممكن ديرو ne gaspillez pas l'eau de robinet ولا sois prudente. ولا بالنسبة للأخيرة respecte le règlement. بالنسبة للأولانية ممكن نديرو إما كيما كتبت لكم ne gaspille pas ولا ne gaspillez pas l'eau du robinet. إذا بجوج راهم صحاح. ندوزو للدوزيام أكتيفيتي. قالك جو de rôle donne 3 conseils à un ami pour. إذا نحاولو نعطيو 3 ديال النصائح pour apprendre le français, avoir de bonnes notes en classe ou visiter ton pays. إذا أنا حاولت نختار لكم واحدة من هادوك هي apprendre le français. نحاول نعطيكم 3 conseils exemple. Pour apprendre le français, il faut faire plus d'efforts. Il faut avoir la motivation et la volonté à apprendre. Vous devez lire les romans et écouter des dialogues. إذا كيما شفتوا هادو parmi les conseils اللي ممكن نعطيوهم لواحد pour apprendre le français. إذا نتوما غادي تختاروا واحد تما غتختاروا واحد لا سيتوياسيون من هادوك وغادي تحاولوا تعطيو دي كونساي. يعني تحاولوا تعطيو 3 كونساي. انا اختاريت apprendre le français. ممكن تختاروا avoir de bonnes notes en classe ولا visiter ton pays. إذا دابا نمشيو لجونغيشيمون فوكابيلير. لا سيتويونيتي هي الوطنية. ممكن يكونوا فيها دي نون بحال ان سيتويان ولا اون سيتويان، اون إليكسيون انتخابات، ان سكروتان وعندنا ان فوت، ان إليكتور، اون إليكتريس، لا كونستيتيوسيون، لا لوا، une urne, un bulletin de vote, un parti politique. Des expressions: se présenter aux élections, voter pour, respecter la loi, défendre ses droits, ses idées, exprimer ses idées, respecter les autres. نمشيو للتمرين الأول. قال complète le tableau avec les éléments suivants puis trouve les 3 éléments
qui manque. عندنا liberté, égalité, fraternité, Marianne, Dieu, la patrie et le roi, la Marseillaise, bleu, blanc, rouge. وعندنا بالنسبة لجوج ديال الدول كاينين تما لو ماروك ولا فرنسا. عندنا اليمن، إذا اليمن هو النشيد، سامبول هو داك الرمز، دوفيز هو الشعار، والدغابو هو الراية. إذا غنمشيو نبداو بلا فرونس، حيت هما عاطينا تما هادوك، عاطينا ديال لا فرونس، عاطينا وحدة اللي ديال المغرب تما. إذا لا فرونس شنو هو اليمن ديالها؟ راه عاطينه لينا تما. شنو هو النشيد ديالهم؟ هما لا مارسييز، هو النشيد ديال فرنسا، لا مارسييز. وبالنسبة للسامبول شنو هو الرمز ديالهم؟ هي واحد الرمز عندهم بحال واحد المرأة، ماريان سميها ماريان، هو الرمز ديال فرنسا. دوفيز الشعار ديالهم هو ليبرتي، ايغاليتي، فخاترنيتي، فخاترنيتي يعني حرية، مساواة، أخوة. بالنسبة للدغابو شنو عندهم في الدغابو؟ وعندهم فيه البلو الزرق والبيض والأحمر، إذا بلو بلون وغوج. نمشيو للمغرب. إذا المغرب عاطينا تما وحدة اللي عاطينا هي ديو لا باتري اي لو روا، الله الوطن الملك. شنو هو؟ هذه هو الدوفيز ديالنا، هو الشعار ديالنا. إذا نديروها في الشعار، ولكن قبل نبداو بالليم، هو النشيد. النشيد ديالنا شنو سميتو ديال المغرب؟ هو الشيريفيون، هو الشيريفيون ولا النشيد الشريف. بالنسبة للسامبول شنو عندنا حنا؟ السامبول عندنا لو بونتاكل لو ليون. بالنسبة للدوفيز قلنا هو هذاك ديو لا باتري اي لو روا. وعندنا الدغابو شنو فيه؟ عندنا روج اي فيغ، الأحمر والخضر. نمشيو للتمرين الثاني، قالك غولي لي مو دو لا سيتويونيتي اي لي زيماج. عندنا اون اورن شنو هو؟ هو داك الصندوق ديال الانتخابات. عندنا فوتي هو اللي هذاك اللي تيصوت يعني تتصوت. ان بولتان دو فوت هي هذيك بولتان دو فوت. بالنسبة للتمرين الثالث قالك شوازي ان اوتر بيي كومبليت لو طابلو دو ليكزارسيس نيميرو 1. اذا بالنسبة لنفس التمرين ديال ليكزارسيس نيميرو 1 غتختاروا واحد الدولة باغ اكزومبل، اما تختاروا شي دولة من لافريك فين كاينين حنا، ولا تختاروا من لوروب، ولا تختاروا من لامريك، وغادي تحاولوا تكملوا تعطيو لي من سامبول دوفيز اي درابو. اذا هذا هو الدرس ديالنا اللي كان، نتمنى تكونوا فهمتوه، نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الاوفياء. لا تبخلوا علينا متابعة قناتنا بلو بارطاج ديال لا فيديو اكيد الا عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس نقدموا في القناه، ما عليه الا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك، غادي تلقاو اللين ديالها في لابوات ديسكريبسيون، ولا ممكن تخليو لنا غير كومونتير. الى هنا استودعكم الله، والى درس جديد وفيديو جديد ان شاء الله. الى اللقاء.